وبالجنب. هذاك le modèle كاين كراطن نفهمك كيفاش. صباحكم خير اعزائنا المتتبعين، صفحات جلال لايف ستايل نحييكم بهذا المباشر، نقول مرحبا بكم جميعا. دائما مع الجديد وبالجديد نفرحكم. donc programme اللي حطيناه ابتداء من اليوم ان شاء الله، كل البنات المقيمات هنا بقسنطينه نقول لهم مرحبا بكم. اليوم راها بضاعتكم، راهي نحط لكم في البضاعة تاعكم الجديدة اللي وعدتكم بها. هذا واش من كود 11 voilà. خليت لكم تقريبا 15 colis veste، كل المقاسات تاعهم راها حاضره كما راكم تشوفوا. هذا شي واحد ال11 هذا موجود حاليا. هذا اللي يجي la fourrure تاعو royale هكذا اللي يتحل voilà. هذا اللي حطيت لكم البارح في ال beige. Normalement هذا colis كل noir ولا مخلط noir، وفيه les couleurs essentiel، فيه ال beige rose marron. Donc نحييكم نقول لكم ارواحوا، خلي يفتح لكم شاكي تشوفوا. هذا الموديل اللي حطيته لكم البارح ال beige voilà. La capuche تاعو اللي تسحل من اللورا voilà، هاي تسحل من اللورا. اذا كل المقيمات بولاية قسنطينه نحييكم ونقول لكم مرحبا بكم. انا علاش بديت بهم؟ Parce que وعدتهم وقلت لهم بربي ان شاء الله كي ترجعوا للجامعات تلقاو البضاعة تنتظر فيكم. اذا مرحبا بكم جميعا voilà، وفي حتى ال double XL. اذا نقول لكم مرحبا بكم، رانا فاتحين، نتشرف بكم، c'est bon نتشرف بكم. مرحبا بالجميع ومرحبا bien sûr بضيوفنا بزبائننا الاكارم من كل ولايات الوطن، زبائننا بولاية قسنطينه، كل مكان نقول لكم مرحبا بكم. رانا فاتحين احنا beaucoup plus ركزنا على la veste لانه الحمد لله كانت عندنا احتياطات بانه راح يزيد يبرد الحال الحمد لله، ورب العالمين وفق. وراكم تشوفوا القر والبرد اللي راهو موجود برا، donc كل شيء راهو باذن الله تعالى ماشي كما حب الله سبحانه. Bien sûr الشتا درك راح تبدا، donc la veste حنا درنا احتياطاتنا باش ما نطيحوش في الفخ وفي ال vide تاع la veste. راها موجودة حاليا باذن الله تعالى بكل انواعها وموديلاتها. الموديل اللي جبناه لكم هذا هو ال 11 اللي دركا فتحناه لكم voilà. شوفوه حطيته لكم البارح story، موجود حاليا. Bon روحوا عند جلال، السلعة راهي qualité والسلعه معقولة. ربي يخليك اختي العزيزة، شكرا شكرا. اي بلغوا الناس وحضروا الناس bien sûr voilà. شوفوا كذلك الموديل هذا راهو حاضر، خليت les pièces حبات فقط للزبائن باش يجوا. خلينا كذلك الموديل هذا السيريه تاعو موجودين. الزبائن comme d'habitude المحل بدا بعد الناس بدات تجي الحمد لله. محل معروف مشهور بالصدق والمصداقيه bien sûr. Bon هنا راهم يفرزوا، راهم يتريو في les modèles. شبعكم من veste، la veste عندنا تقريبا 2000 عدد veste موجود حاليا بالمحل، مشكلة بكل الوانها بكل موديلاتها. كاين كذلك تاع 480,000، كاين تاع 580,000. بنات الاقامة راهم عارفين قداه راح ندير لهم pourcentage، قداه راح نطيحوا لهم ان شاء الله في la veste، وقداه رايحين ان شاء الله نخليو لهم السعر. Bon هذا الشيء درناه لهم خصيصا لهم، وللزبائن نفس الشيء bien sûr. شوفوا هذا الموديل خليكم تتمتعوا، جات في وقتها جلال خويا. نعم جات في وقتها la veste la veste جات في وقتها الحمد لله. زاد برد الحال، عفوا برد الحال صح. 3 XL ها هي موجودة. شوفوا كاين موديلات ما شاء الله. شوفوا les modèles والمجموعة حاليا راها تفرز، الناس راها تقيس باش نخطيو برك ال client نخليوه يشوف à l'aise ما نديرونجيوهش voilà. ارواحوا الخير كاين ما شاء الله، خير يمد فيه رب العالمين. ما عليكم غير تجوا، ما عليكم غير تشرفونا، ما عليكم غير تحضروا. رانا فاتحين المحل محلكم تعرفوه بالمركز التجاري اريتاج مول، الطابق الاخير معروف المحل معرفة كبيرة. اذا نحييكم ونقول لكم مرحبا بكم. سمعتك فعلا من الاشهار وتعالى. شكرا اختي العزيزة ويحفظك ان شاء الله، ربي يخليك على هذا الكلام الجميل. ربي يخليكم جميعا. صباح الخير جلال خويا، صباح الورد اختي العزيزة. البارح ما لقيت، بالك لقيتينا قافلين. لا لا لا، الصباح رانا قافلين، mais صباح صلاة الجمعة فتحنا، ما كناش قافلين اصلا، كنا قاعدين juste نرتبوا في المحل. صباح الفل. صباح الورد، مرحبا اختي العزيزة على المباشر، شرفتينا. يعيشك. لقيتي veste شابه؟ راح نشونجاها. على عيني، خذي راحتك خذي راحتك. واش راح تزيد تجيب لنا جلال خويا؟ هاي كاينه سلعه وحل دركا كراطن جدد، ها من تاع veste. des manteaux. veste يفلقوا هيه ال 11، ال code هذا ممتاز، يتحل la capuche تاعو من اللورا، حاجة style تاكدي منها. فيها les tailles؟ فيها les tailles درك حاضره حتى double XL، زعما كم تاع الجامعات. ها انا راح نبيع لكم تاع الجامعات. ها لا مش تاع الجامعات. ربي يخلي اختي، الله يبارك، شرفتيني الغالية ومرحبا بك. هاي دير لنا كثرنا من les lives برك. والله راني مداير درك هذا هو، رانا نحكي ويسمعوا فينا. مرحبا اختي العزيزة. منين اختي العزيزة؟ من عنابه. من عنابه، راكم تشوفوا عنابه. الله الله عليك، ها معايا على الصباح، وربي يبارك ويحفظك اختي، وشرفتيني اختي العزيزة، واي حاجة راني في الخدمة. ربي يسترك. merci beaucoup، يعطيك الصحة، شكرا شكرا، ربي يرضى عليك. محال. شحال هكا؟ Le modèle هذاك 290 الف مدام. Bien sûr، شوفي اذا كان local درك نرجعوه ب 20000 مستحيل. هاي la marque مقريفي ب la marque بال code تاعو، remise في كل شيء مدام، في كل شيء. هذاك normalement 520، 290 الف. عندنا هذا normalement 700 وحاجه، هذا وهذا راهو ثاني 290 الف. عندنا les modèles اللي راكي تشوف فيهم ما شاء الله عليهم، دائما في القمه. صباح الفل والياسمين، اخي قوة تتكلم وربي يزيدك، شكرا لكم جميعا. شريت عليك bottes تاع، دير التوصيل لبليده، رانا عندنا التوصيل اختي العزيزة، رواحوا برك الخير. كاين السراول 160 الف فقط، ها 160، وال chaussures 290، ها هنا 160 الف. les modèles اختي عندنا، رواح الحمد لله. نروحوا درك جيت les chemisiers هادو خبيناهم وجبدناهم خصيصا، قلت لكم للناس حنا درنا مبادرة للجامعات المقيمات هنا في الجامعة bien sûr، واللي يجي يشري نبيعوا له هو ثاني bien sûr، ما نخليوهش، هذه حاجة واضحة. donc هذا الموديل خلص، زدنا جبدنا منه، خلينا تقريبا 50 عدد للبنات هنا في الجامعة. ممكن الناس مش قادرة تشري حاجة كاشمير كيما هكا ب 400، والله درناها 190 الف، وكي يجيو هما bien sûr زدنا نحي لهم شوية، واضحة الامور. كذلك هذه كانت 280، درناها خصيصا لبنات الجامعة 180 الف، نحي لهم 100 الف. 100 الف هي من هنا، و50 الف من هنا، و60 الف من هذه، و40 الف من هذه، تلم على الاقل هي 200 ولا 300 الف، على الاقل تشري بها حاجة خلاف ولا تخليها مصروف جيب، حاجة كيما هكذا. وحنا نشجعوهم بنات يقراو وبعد على ديارهم et tout، donc على الاقل الانسان يفكر هكا تفكير ايجابي جهة الناس، يحس بهم. يدريش الانسان هاد الناس والله هاد البنات في المستقبل واش راح يكونوا، على الاقل يتفكروا خير، كون تعود اطار في اي مكان، ولا تكون قاضيه، ولا تكون مش عارف انا avocate، ولا قادرة تكون معلمه مدرسه، اي حاجة تتفكر على الاقل الدنيا هذه باللي هذا يعاون هذا وهذا يكون في كتف هذا، والامور تمشي ان شاء الله، هي ثاني تولي تعاون ان شاء الله. Le modèle هذا promotion 290 الف، هذا كذلك كي تجيو نقول لهم ندير لكم فيه تخفيضات هايلة. ارواحوا عندكم les sweats اللي يحبوا يلبسوا ال sweat نقول لهم ارواحوا. انا جبدنا les couleurs اللي كانوا ما كانش، خبيت لكم ما شاء الله les modèles، خليت لكم سلعه خصيصا لكم بينهم. هذا كذلك جبت لكم اليوم منه colis، ها هو خلص وزدنا جبنا colis، وهذا ثاني راه واجد. هذه chemisiers ها هم كذلك زهره، هادو هاني جبت لكم منه، وجبت لكم سعر ان شاء الله ممتاز باذن الله تعالى. عندكم ثاني les vestes، جبت لكم حتى ال double face هذه خلصت، وهاني خلينا لكم شوية منها، كمية من هذه، كمية من هذه، شوية من هذه، شوية من هذه، باش تمشي الامور ان شاء الله. خليت لكم ثاني هذه اللي راهي très demandée، ها هي هاني حطيت لكم les tailles les couleurs، خليت لكم حليت لكم الجهة هذه اللي من هنايا. هاي ربي يبارك في صحتكم ومالك ورزقك، امين ان شاء الله يا رب، امين امين. والله شكرا. ارواحوا كيما هذا الجيل يخلص، وخليت لكم منه، ها ما تقولوش جلال خويا ما خلاناش. هاو غير ب 160 الف gilet، تلقاه هكا يحبوا يلبسوه مع المساء والله، هو مع pull والله وتلبسوه عادي جدا. عندنا الطويل تاعو وعندنا القصير تاعو، في زوج موجودين. ها هو بسعر فقط 160 الف. خليت لكم هادو، هما يشتيو يلبسوا هادو مع parce que la majorité تلقاها حجاب جلباب et tout. خليت لكم هذا الموديل حتى هو oversize. la veste راني حطيت لكم الكوطه تاعكم وجبتها لكم في الجهه هذه اللي هنايا. très très bien، les couleurs تاعها كل حاضرين، هاي هنا بكل المقاسات تاعها. صحيتي، ميرسي عليك، ميرسي اختي العزيزه. روحوا روحوا برك، مش مشكله، روحوا، الخير كاين يمد فيه رب العالمين. عندك سلعه ما شاء الله، مرضتونا بال solde اللي ما قدرناش نجو عندك فادوا منه والله. يا روحي اختي العزيزه، روحوا normal. علاه دخلت retard؟ شحال les bottes؟ Les bottes 290 الف كامل هذوك اللي كانوا درك نعت فيهم. ها من هنا تاني les modèles، les motifs. شوفوا بال côté هذاك اللي من هيه، les modèles، les motifs، les couleurs، كل شيء حاضر حاضر. اذا برنامج المقيمات بولاية قسنطينه راهو انطلق. المقيمات وبنات قسنطينه واللي خارج قسنطينه، بنات عنابه، سطيف، وهران، سكيكدا، جيجل، ام البواقي، باتنا، عين مليله، عين البيضاء، عين فكرون، عين كرشه، هاد les clients تاعنا كامل كامل نقول لكم مرحبا بكم، رانا فاتحين، شرفونا، المحل محلكم. كارت تاع الاقامة والباقي عليا ان شاء الله. الف تحية والف سلام.